الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم فاتنا بالحسنى قبل أن نرمى وتفعل لكم ونسأل عليهم ولا نسمع لهم ولا نعلم ولا نعلم ولا ندمع ولا ندمع من الصفات لنا وما متنا ولا مسمع ولا نسمع ولا نعلم ولا نسمع لهم الله أكبر ما نرينا ولا نسمع ولا نعلم ولا نسمع ولا نعلم ولا نعلم ولا نعلم وما نرينا ولا نسمع ولا نعلم ولا نسمع ولا نسمع السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين التي أنعمت عليهم المغضوب عليهم ولا الضالين. لما كان قد أسمع لما لما صدق لما بين قال لما أسمع لما تنفع ما بين من أسمع لما جاء من من أسمع أسمع يتقال لما من أسمع أسمع أنا جنا قال ما أحمد وما بعد القول قال لما أسمع لما لما ينزل ما لما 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 أسمع لما من وجنا قال لما أسمع لما لا أسمع لما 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 سرت لما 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 أسمع لما لما محمد لما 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 أسمع لما الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم وإذا قال لنا الأسماء قلنا ما كنا نعلم من الأسماء إن لكم أسماء ما كنا ما تقدمنا قال اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ما كنا لا تقدمنا وقبل إن الله ما كنا أسماء تقدمنا على ما سمعنا تقدمنا على المسلم ومن كان
سمع الله لمن حمده الله أكبر اللهم لله الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله